انتوا تدرون انا اكثر واحد اسوي سلسلة بالتيك توك، وهسه سويت لكم هاي السلسلة دعم البيجات. بالله نبدا بالفيديو، اتحداكم تعرفون اسم هاي الزرعه. اليوم ما راح اخليكم تسالون، لين راح احكي لكم عن وحده مبدعة وتسوي شيء من الذهب اسمها لمسه فن، وفعلا اسمها على اسم مسمى. اكو مثل عراقي يقول لا تحكم على الكتاب من غلافه، فاخوان ما عليكم بالكرتونه، تعالوا خلينا نشوف اللي بداخل الكرتون. طبعا هاي اول هديه، وهاي ثاني هديه، وهاي ثالث هديه. خلونا نفتح الهدايا اللي وصلت لنا من هذا ال page الحلو اللي هو اسمه لمسه فن. خلينا نفتح اول هديه ونشوف بداخلها شنو موجود بهذا ال box الاخضر. طبعا انتم بتشوفوا للجمال اللي بداخل هذا ال box الاخضر اللي هاي الساعة الذهبية، ما توقعت هيك حلوة وجميلة. خلينا نكمل على ثاني هديه ونفتحها سويه ونشوف اللي بداخل هاي. يا اخي دباعوا للجمال، دباعوا للابداع، دباعوا للفن، والله هاي الهدية كلش حلوة، وبالاخص بها صوره بارق. خلينا نكمل بفتح الهدية الثالثة والاخيرة من page لمسه فن. يا اخي والله كلمة مبدعة قليله بحق هاي البنية وهذا المشروع اللي مسويته وهذا الشغل الحلو. واذا انتم تردون نفس هذن اللي جني تقدرون تطلبون من هذا ال page. وما ننسى هم مسوين عرض لوحات الخشب 10 لوحات بسعر 25، ومثل ما اجتنا هاي الهدايا انتم همين تقدرون تطلبون هذن الهدايا الحلوات من هذا ال page اللي بالشاشة. وانا هذا الاعلان سويته مجانا لان هاي البنية تستاهل كل الدعم، واي واحد عنده page حلو يجي يراسلني خاص وما راح اقصر وياه بالمونتاج والنشر بحسابات اليوتيوب والتيك توك. هسه لازم تتابعني، انا زكو وراح استمر وياكم بهيجي محتوى حلو، ولطفا من يمكم تدعموني بال like والمتابعة فضلا وليس امرا.